ودابا غادي تعرفوا ان شاء الله على لي زابليكاسيون انجيكتيف و سورجيكتيف بيجيكتيف. غنبدا باش كنقولوا على لابليكاسيون انجيكتيف ولا انجيكسيون كنقولوا. دونك انا خديت واحد المثال، عندي واحد لابليكاسيون اف دو او فير اف. الوغ الا لاحظتوا معايا مزيان بدا هادي شي ابليكاسيون. علاش؟ الا لاحظتوا كل عنصر من المجموعه او الا خدينا اي عنصر من هنا راه عنده ليماج ديالو، عنده ايماج وحده هنا. هذا مرتبط بهذا العنصر وحيد، هذا تا هو relié avec cet élément وهذا relié avec cet élément. بمعنى كل عنصر chaque élément de E est relié avec un seul élément de F. Alors هذه c'est une application. Alors دابا شوفوا معايا مزيان الا خديت F ناخذوا هاد ليلو شحال عندهم اونتيسيدون. فين هو لونتيسيدون ديالها؟ راه هو هذا. لونتيسيدون ديال هذا حتى هو هذا. لونتيسيدون ديال هذا وهذا ما عندوش اونتيسيدون. الوغ شنو كنلاحظوا؟ شاك اليمون ديال اف اما ما عنده اوكان اونتيسيدون ولا عنده ان سول اونتيسيدون. الوغ في هذه الحاله هذه كنقولوا على لابليكاسيون اف c'est une application injective. Alors باش تكون injective خصو يكون chaque élément y de f admis au plus على الاكثر admis au plus un antécédent. يعني إما ما يكونش عنده antécédent ولا يكون عنده واحد فقط. Alors غادي نديرو هنا on dit هاد l'application on dit que f est injective, est une application injective. Est injective. C'est et seulement si. Alors لاحظوا معايا مزيان دابا تخيلوا معايا مزيان كون كان عندي هنايا مثلا عندي هذا الاليمون غادي نمسح هذا وغادي ندير غوليي مع هذا. دونك ليماج ديال هذا هو هذا وليماج ديال هذا هو هذا. في هذه الحاله واش اسكو سي اون ابليكاسيون انجيكتيف؟ دونك الجواب لا. علاش؟ لاني لاحظنا معايا مزيان هذا الاليمون شحال عنده ديال لي زونتيسيدون. الا لاحظتوا معايا مزيان عنده 1 2 عنده 2 زونتيسيدون. الا كان عنده 2 زونتيسيدون دونك هاد لابليكاسيون ماشي انجيكتيف. الوغ باش ترجع انجيكتيف ما خصش يكون هاد الطريقه، خص يكون عندنا مثلا هذا مرتبط بهذا. الوغ لاحظوا معايا مزيان غنمسح هذا ندير شويه كلمه هكا. الوغ شنو غادي نكتب؟ الا افترضنا باللي ليماج دو اكس égale l'image de x prime. x ou x prime appartient à E. Alors, il a عندك نفس l'image بحال هكا كيما قبل مثلا عندك x وهنا x prime ومرتبطين بنفس العنصر عندهم نفس l'image. l'image de x نسميوها y. l'image de x c'est y, l'image de x prime c'est y. Alors implique في هذه الحالة هذه ماشي انجيكتيف، مابقاش y شحال عنده ديال لي زونتيسيدون عنده جوج. Alors باش تكون انجيكتيف راه خص يكون x هو x prime. implique que x égale x prime. Alors إذا كان x دونك هاد x prime غادي نحيد من البلاصة فين غادي نديرها؟ غادي نديرها هنا x égale x prime. Alors CF de x égale f de x prime implique que x égale x prime. Alors شنو ندير هنا؟ Pour tout x prime appartient à E carré. نقدروا نديروها بطريقة أخرى نديرو الكونترابوزي ديال هاد العباره هادي. الا كان اكس شنو هو الضد ديال هاد العباره؟ الكونترابوزي ديال العباره الا كان اكس ديفيرون ديال اكس بريم. هيا سي اكس اي ديفيرون دو اكس بريم نفترضوا بلي اكس هذا سميوه اكس وهذا اكس بريم مختلفين. واش هاد لابليكاسيون راه انجيكتيف؟ واش غادي يكون عندهم نفس ليماج؟ الا كان عندهم نفس ليماج راه ماشي انجيكتيف. اذا شنو خص يكون عندنا؟ l'image de x est différent de x prime. Alors je vais dire pour tout x prime appartient à E carré. Alors باش نمونطري عليها انجيكتيف نقدر نمونطري على هذه ولا نمونطري على هذه بحال هاد العبارتين متكافئتين. علاش؟ هذه شنو كتسمى؟ كتسمى الكونترابوزي ديال هذه. باش نعرفوا في الماتش عندنا الا كان A implique B ونديرو بي نديرو العبارتين بي اي كيو كيكافئ كيو بار امبليك بي بار. هاد العباره هادي كتكافئ هاد العباره هادي. هذا كيتسمى الكونترابوزي ديال هادي. سميت العباره ديالنا
هاد العباره هذه شكون هي بي؟ هي هذه اف دو اكس كتساوي اف دو اكس بريم، وهاد كل هي اكس كتساوي اكس بريم. دونك هاد العباره هذه شنو كتكافئ؟ الكونترابوزي ديال شنو هو؟ كيو بار. شنو هو كيو بار؟ الضد ديال شنو هو الضد ديال اكس ايكال اكس بريم؟ سي اكس ديفيرون دو اكس بريم. وعندنا بي بار. شنو هي بي بار؟ عندنا هنا اف دو اكس ايكال اف دو اكس بريم، وعندنا اف دو اكس ديفيرون دو اف دو اكس بريم. الوغ باش قلنا نقدروا نكتبوا واحد الجمله اخرى. الوغ ملي كتكون هذه اف اي انجيكتيف، دونك شنو كاين هذا؟ شاك اليمون ها هو chaque élément y de f خذ أي عنصر من المجموعة f سميه y مثلا هذا y شحال عنده antécédent؟ عنده ان سول antécédent، l'antécédent ديال هذا هو هذا ولا ما عندوش؟ مثلا بحال هذا ما عندوش. دونك chaque élément y de f admis au plus على الأكثر admis au plus أنا نسطر عليها au plus un antécédent par l'application f, par f. Alors, il est un chaque élément y de f admis au plus un antécédent par f. Alors, c'est une application injective. Nous allons montrer une autre pour 2x prime appartient à un carré. Si f de x égale f de x prime, alors x égale x prime. Voilà, nous allons montrer pour 2x prime appartient à un carré. La forme de x différent de x prime, alors f de x différent de f de x. D'abord, on va voir l'application surjective. Donc, on a l'ensemble E, on a toujours l'ensemble F, ou on dit l'application F. Pourquoi je vais voir la F surjective? On est là pour mettre des points, voilà. On dit là, on dit là, le point là. مثلا هنا دونك هذا. الوغ هاد لابليكاسيون هادي كتسمى سيرجيكتيف. علاش؟ لاحظت معايا ندير خذ اي عنصر من المجموعه هذا شحال عنده انتيسيدون؟ هذا عنده ان سول انتيسيدون. هذا شحال عنده ديال لي انتيسيدون؟ لاحظت معايا مزيان عنده 2 وهذا عنده ان انتيسيدون. الوغ باش تكون لابليكاسيون سيرجيكتيف سيكون شاك اليمون y دو f عنده antécédent على الاقل واحد. دونك شنو غادي نقول لنا؟ f نديرو on dit que f on dit que f est surjective, on dit que f est surjective ou bien surjection surjective فوقاش c'est seulement si فوقاش إذا كان chaque élément y de f pour tout y de f شحال عنده antécédent؟ عنده على الأقل واحد. il existe au moins un élément x appartient كاين واحد x كينتمي للمجموعة E tel que y c'est l'image de x. بمعنى شكون هو y؟ c'est l'image de x. شكون هو x؟ c'est l'antécédent de y. Donc ça veut dire chaque élément y de f admis كل عنصر من المجموعة f يقبل على الأقل admis au moins un antécédent par la fonction ou bien l'application f. Alors إذا كان عندي كل عنصر من المجموعة f عنده على الأقل antécédent في المجموعة e، alors هذه l'application surjective. Alors نمشيو للحالة الثالثة اللي هي l'application bijective ولا la bijection. Alors دابا إلا لاحظتوا معايا مزيان هذا الدياغرام ديال هذه الابليكاسيون هنايا. دونك إلا لاحظتوا هنايا هذه الابليكاسيون هذه اسكو هذه الابليكاسيون اي انجيكتيف. دونك اسكو لي انجيكتيف. Alors باش تكون انجيكتيف قلنا قبيله شاك اليمون ديال اف خصو يكون عنده على الاكثر ان انتيسيدون. يعني اما يكون عنده انتيسيدون واحد ولا ما عندوش. هذا عنده انتيسيدون مزيان، هذا عنده انتيسيدون واحد وهذا عنده انتيسيدون واحد. دونك هاد لابليكاسيون راها انجيكتيف مزيان. شوفوا سيرجيكتيف. سيرجيكتيف هي يكون اي عنصر من المجموعه اف عنده واحد الانتيسيدون. هذا عنده انتيسيدون، هذا عنده هذا.
Donc, هاد l'application راها injective وفي نفس الوقت surjective. Alors, il est injective ou surjective كنقولوا ليها bijective. On dit que F est bijective. Ça veut dire une application bijective. Ça veut dire une application bijective ou bien une bijection si seulement si F كيف خصها تكون باش تكون bijective خصها تكون injective surjective. Si F est injective et surjective. C'est-à-dire نكتبوا هنا ماتيماتيكمون خذ اي اليمون الا خديت هذا الاليمون y شحال عندهم انتيسيدون ان سول انتيسيدون هذا ان سول انتيسيدون هذا هو البيجيكسيون خص يكون كل عنصر من المجموعه F عنده ان سول انتيسيدون x. alors شنو نكتب هنا pour tout y appartient à F خذ اي عنصر من المجموعه F il existe un seul élément x appartient à E. كاين عنصر وحيد من المجموعة E. شكون هو x؟ هو l'antécédent ديال y. l'antécédent ديال y هو x. شكون هي l'image ديال x؟ هي y. fait que y égale f de x. فوالا هذا هو التعبير باش نقولوا عليها اللي راها bijective.